لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد، ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة، إذا نبت مشرفية وخرصان. وينتضي كل سيف للفناء، ولو كان ابن ذي يزنى والغمد غمدان. أين الملوك ذوي التيجان من يمن، وأين منهم أكاليل وتيجان. وأين ما شده شداد في إرم، وأين ما ساسه في الفرس ساسان. وأين ما حازه قارون من ذهب، وأين عاد وشداد وقحطان. أتى على الكل أمر لا مرد له، حتى قضوا فكأن القوم ما كانوا. وصار ما كان من ملك ومن ملك، كما حكى عن خيال الطيف واسنان. دار الزمان على درى وقاتله، وأما كسرى فما أواه إيوان. كأنما الصعب لم يسهل له سبب، يوما ولا ملك الدنيا سليمان. فجائع الدهر أنواع منوعة، وللزمان مسرة وأحزان. وللحوادث سلوان يهونها، وما لما حل بالإسلام سلوان. دها الجزيرة أمر لا عزاء له، هوى له أحد وانهد ثهلان. أصابها العين في الإسلام فارتزأت، حتى خلت منه أقطار وبلدان. فاسأل بلنسية ما شأن مرسية، وأين شاطبة أم أين جيان. وأين قرطبة دار العلوم، فكم من عالم قد سما فيها له شان. وأين حمص وما تحويه من نزه، ونهرها العذب فياض وملآن. قواعد كنا أركان البلاد، فما عسى البقاء إذا لم تبق أركان. تبكي الحنيفية البيضاء من أسف، كما بكى لفراق الإلف هيمان. على ديار من الإسلام خالية، قد أغفرت ولها بالكفر عمران. حيث المساجد قد صارت كنائس، ما فيهن إلا نواقس وصلبان. حتى المحارب تبكي وهي جامدة، حتى المنابر تبكي وهي عيدان. يا غافلا وله في الدهر موعظة، إن كنت في سنة فالدهر يقضان. وماشيا مرحا يلهيه موطنه، أبعد حمص تغر المرأة أوطان. تلك المصيبة أنست ما تقدمها، وما لها من طوال الدهر نسيان. يا أيها الملك البيضاء رايته، أدرك بسيفك أهل الكفر لا كانوا. يا راكبين عتاق الخيل ضامرة، كأنها في مجال السبق عقبان. وحاملين سيوف الهند مرهفة، كأنها في ظلام النقع نيران. وراتعين وراء البحر في دعة، لهم بأوطانهم عز وسلطان. أعندكم نبأ من أهل أندلس،
فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان. ماذا التقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان. ألا نفوس أبيات لها همم أما على الخير أنصار وأعوان. يا من لذلة قوم بعد عزتهم أحال حالهم كفر وطغيان. بالأمس كانوا ملوكا في منازلهم واليوم هم في بلاد الكفر عبدان. فلو تراهم حيارى لا دليل لهم عليهم من ثياب الذل ألوان. ولو رأيت بكاهم عند بيعهم لهالك الأمر واستهوتك أحزان. يا رب أم وطفل حيل بينهما كما تفرق أرواح وأبدان. وطفلة مثل حسن الشمس إذ برزت كأنها هي ياقوت ومرجان. يقودها العلج للمكروه مكرهة والعين باكية والقلب حيران. لمثل هذا ليبكي القلب من كمد إن كان في القلب إسلام وإيمان.